Bonsoir à tout le monde, مرحبا بكم في la chaîne تاعي apprendre le français facilement. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va parler sur les projets de troisième année secondaire en Algérie. Alors, toutes les filières presque ont le même programme. Alors, on va commencer. عندنا ديجا هذا العام جوست دو بروجي ان شاء الله راح نهضروا اليوم على البروجي نيميرو 1 سيكونس نيميرو 2 بلو تار راح نزيدو نهضروا على سيكونس 2 اي لوتر بروجي مع لي سيكونس تاعه. alors séquence numéro 1 c'est informer d'un fait historique. هذا ديجا le projet numéro 1 يهضر غير على les événements historiques احداث تاريخيه ولا دي faits historiques. الور هنايا دائما حاجه نتوما بالك راكم غفلتوا عليها من كنتو تقروا، هي ان كل سيكونس كل عنوان تاع سيكونس هو يعطيك كاع لي زيتاب ولا كاع لي زانفورماسيون على هذيك لا سيكونس. هنا كنجو نهضروا على انفورمي. هنايا انفورمي veut dire donner des informations. اش معناتها انفورماسيون؟ معناتها راني نعطي فقط في معلومات لوتور في هذا التكست تاع سيكونس نيميرو 1 يمد لي فقط دي انفورماسيون concernant l'auteur. on a dit مادام راه يعطيني في دي انفورماسيون veut dire راه اوبجيكتيف او ابسون. مادام انا واحد يعطيني في معلومات، هذوك المعلومات ما راحش يزيد عليهم والو، معلومات كيما لقاها ولا كيما لقاها يعني في هذاك الاخر كتاب و سي با كوا، راه نقالها كيما هي. مثلا حديثه المروحه نقالها كيما هي كيما صرات قالها. هذا هو واش معناتها اوبجيكتيف، معناتها ما يزيدش حاجه من عنده، يكون ابسون ما يمدش رايح. الور قدام لا نبدو. شوف عندنا يا اما يكون نقولوا اوبجيكتيف ولا نقولوا ابسون ولا نقولوا ne s'implique pas dans le texte. هادو كاع دي سينونيم داكا. الوغ هنا نهضروا على ان تكست هيستوريك. كي تكون في داك تشوف ان سوجي فيه ان تكست هيستوريك لازم دير واحد لي زيتاب، ماشي ديريكتومون على بالي بلي تكست ان فرونسي وبالك ما تعرفش تفهمه ولا يجوك لي مو ديفيسيل، مي هذه ماشي حاجه تخليك تفوت عليها هكا، لا لازم دائما تعرفوا هذه، دائما كنتو ديروها في الدروس تاعكم. الوغ دائما لازم نعرف كي بارل، لازم دائما كي نشوف تكست نشوف هذاك التكست رايح نقرا نشوف واش هو العنوان تاعه، هذه اول حاجه، ونشوف لا سورس شكون لوتور شكون، والكتاب وينتا ندير كتاب واش هو وينتا ندير لا دات. هادو لازم دائما نعرفهم، هادو سموهم لا سورس ولا ليماج دو تكست، لي زيليمون دو با لي زيليمون باراتكستويل او دو باراتكست. الوغ دائما هادي لازم نعرفهم، هادو غادي يعطوكم معلومات على التكست، ماشي ديريكتومون ما نعرفش ما لازمش ما نشوفش نو. كاع لي مو تقريبا حنا راه عندنا لونغاج تاعنا بريسك كاع اون فرونسي. الوغ دائما راح تلقى روحك تعرف كلمه ولا زوج على من التكست. دائما اللي نعرف هادو هما لا باس تاع التكست هيستوريك. لازم تعرف بلي يهضر على حدث، على ايفينمون صرات قبل، يعني اكيد لازم نعرف كيما قلت لكم كي بارل عندنا يا اما هذاك التكست يا اما يكون ان ريسي ولا يكون ان تكست مش عارفه انايا اكستري دان اوفراج جو سي با انايا يكون مقطع من كتاب اوفراج اللي كانش كاتب، ولا يكون ارتيكل دو جورنال. انا مادام يكون عندي ارتيكل دو جورنال غادي نلقى لو نو تاع جورناليست، ونلقى مثلا الوطن، نلقى l'Algérie ولا l'histoire d'Algérie le quotidien d'Oran، ونلقى لا دات. هنا ثاني لازم نعرف اسكو هذا تكست هذا راه جورناليست يهدر ولا شكون هذا اللي راه يهدر. ممكن يكون هيستوريان يعني موثق تاريخي و جو سي با كوا، مؤرخ كوم سا اون عرب. و ايكريفان يكون كيما محفوظ قداش، محمد ديب. هادو ce sont des auteurs ou des écrivains algériens et c'est tout. لازم نعرف كيما قلت لكم دو كوا، على واش راه يهدر، على واش من حادثه راه يهدر عليها، هذه لازم نعرفوها. كون متى،
لازم نحدد لا دات، لي دات كاع لي في التكست لازم نشوفهم. انا كي نلقى مثلا 1945 غادي نعرف يا اما لي ماساكر دو 8 ماي، يا اما يهضر على لا دوزيام غير مونديال، يا اما ليسونسيال هادو لي زيفينمون كتقراوهم في التاريخ. يعني غادي تكون ساهله مادام هما راهم داير لكم بريسك ماريي لكم بين ميكسي لكم بين التاريخ والجغرافيا والاجتماعيات وبين الفرنسي. الوغ انت كي تكون حافظ مليح التاريخ والجغرافيا اكيد راح تعرف على واش من ايفينمون راه يهضر عليها. اين لازم نعرف المكان وين، اسكو باري، اسكو توجور لازم دائما كي نجي نقرا في التكست لازم كي نجي نقرا في التكست دائما جو سولين les articulateurs de temps, les articulateurs de lieu. مثلا les articulateurs du temps, articulateurs du temps, oh non, pardon, articulateur du temps par exemple. articulateur du temps عندنا يكونوا toujours la date دايما تلقى لي mois تلقى لي جور. هادو كاع دي indicateurs de temps. تلقى l'heure par exemple كون يهضر لك على مثلا على le déclenchement de la guerre d'Algérie ولا la révolution algérienne راح يدير لك heure 00 ولا une heure du jour par exemple. alors comment هنا في comment كيف toujours نلقو en racontant دائما راه يحكي كيفاش راه يوصل لنا هذا الميساج راه يحكي en racontant c'est très facile. pourquoi alors pourquoi إذا كنا في هذه séquence numéro 1 c'est informé d'un fait historique يعني تلقى l'auteur narré ولا تلقى l'auteur objectif. هنا pourquoi c'est pour informer les lecteurs باغي جوست يخبرنا على هذا l'événement historique واش صرا فيها ولا كيفاش فاتت كيما لي ماساكر دو 8 ماي باغ اكزومبل راه يهضر لينا على كيفاش فاتت سيتو. alors concernant la grammaire في هاد لا séquence عندنا juste la nominalisation وعندنا la forme passive et active. la nominalisation veut dire changer, transformer un verbe à un nom. يعني en arabe je sais pas comment on dit en arabe. مثلا j'ai déjà des exemples. par exemple le verbe déclencher, le nom تاعه déclenchement, le verbe signer, signature, le verbe écrire, écriture, le verbe résister, résistance. داكوغ. هنايا كيما عندكم في الاجتماعيات يعطيك ان طابلو ويقول لك رومبلير لو طابلو، عمر هذا الطابلو بدي دي فراز نومينال. دي فراز نومينال بدير يعني جمل اسميه، ما لازمش تكون جمل فعليه. هذا مهم جدا خاطر بحسك توجور يطيح في الباك. الو توجور لازم يكون عندكم ان ليست ان شاء الله رايحه نديرها لكم بلوطار بكاع لي مو و لي فيرب اي لي نو اللي كاين في التكست هيستوريك. ما كانش بزاف يعني سهله باش تحفظوها. concernant maintenant عندنا la forme active et la forme passive. la forme active, la forme passive, vous avez déjà vu ces formes au moyen. cycle moyen, vous allez voir ça, mais on va essayer de réviser. normalement راكم كامل راكم قارين هاد الصوالح ونورمالمون تريفيزوهم دائما. هاد الصوالح كاع تاع لا باز لازم يكونوا عندكم. مي مالوغوزمون نتوما شويه براكمش شطورين وما تبغوش انكم تبحثوا دائما لا لونغ فرونسيز ديفيسيل ما نقدرش نقراها. نو راها سهله بزاف واش هي تبغي واحد يحط راسه. alors هنا لا فورم اكتيف ولا فورم باسيف عندنا كيما العربيه مبني للمعلوم والمبني للمجهول. لا فورم باسيف هو مبني للمجهول هكا معناها بالعربيه. alors باش نبدل انا لازم يتحقق لي عندي دي كونديسيون باش نحول من لا فورم باش نقول بلاني في لا فورم اكتيف وباغي نبدل لا فورم باسيف.
عندنا لازم يكون sujet verbe complément.